نصايبو مع بعضياتنا هاد les wraps complets ساهلين وكيجيو واعرين في الدار. كما كتشوفوا ما كيتهرسوا ما كيتشرقوا. donc هنايا خديت دقيق ال complet، غادي تلقاو كاع les quantités في صندوق الوصف. خديت دقيق complet، زدت عليه هاد petit suisse nature وزدت عليه شوية ديال الخميره ديال الحلوى، الملح. انا خديت دقيق vraiment complet، هذاك اللي مازال بقشور وداك الشيء. donc من بعد كنخلط كلشي مزيان، ما غادي نزيد لا ما لا والو، غير بالياغورت والدقيق غادي نخلط، غادي نجمع ديك la pâte. و donc هاد les wraps هادو protéinés، مع فيهم داك yaourt protéiné. donc تقريبا انا درت جوج تاع les wraps بهاد الكمية هادي ديال الدقيق وديال الياغورت. الا بغيتو نتوما ديروا wrap واحد كبير ديروه، mais انا فضلت ندير جوج صغار. donc كنجمع la pâte ديالي مزيان، كندير المقله تسخن، من بعد كناخذ هذاك الدلاك ولا ما عرفتش كيفاش كيقول لي، وغادي نبدا نهبط في la pâte تتولي ليا بحال الورقه، وغادي نديرها على نار مهيله باش طيب. هانتوما كتشوفوا الفقيعات. et voilà، نتمنى la vidéo تكون عجباتكم.